الناس اش تيقولوا اليوم؟ تيقولوا ملي اختارتنا العدالة والتنمية ضربنا الخلا. كاين هادشي الاخوان ما كاينش. انا كنقول لكم كتعرفوني شكون انا. بمعنى اخر ماشي تنعاود لكم الخرايف، تنعاود لكم الاشياء التي بلغتني ممن يعنيهم الامر. حاول يشري الاحزاب. ما بغيتش نقول لكم واحدة اخرى. واحد قال لي اللهم 100 بن كيران وبن كيران ولا اخنوش واحد. دابا هذه الحكومة من الامور اللي كيديروا الغريبة انهم تيشوفوا شي واحد اللي غادي يوقف في وجههم تيحاولوا يمشيو يشريوه. مشاو شراو الصحفيين، ولات الصحافة كلها معاهم. كان واحد الصحفي صاحب معايا انا واحد شوية وتيدافع عليا، واخا هو ما كيبان لياش لوجه الله، ولكن نقول لوجه الله. المهم كان كيدافع عليا بدون مقابل، انا ما كنعطيه، ما عندي ما نعطيه، احنا في الديرة. كيدافع عليا بعض المرات ماشي دائما. ملي اتصلوا به ما بقاش كيتصل.